يلا كل. خلاص كده والله شبعت. كل معايا. لا انا خلاص شبعت. شكرا. والمكرونه اهي. شكرا. ما تعوز اي حاجه تانية تعالى لي هنا وانت عرفت مكاني اهو. ماشي. هتجيلي بكره استناك. ماشي يا باشا. السلام عليكم. انت ست ال 100 راجل. الله يخليك في ايه؟ لا انا جاي اقول لك انت ست ال 100 راجل وبجد شرف للمصريين كلهم. تصور ثانيه واحده بس، عايز اقول لك على حاجه. انت مش عارف انت عملت ايه صح؟ اقول لك انا ثانيه واحده. الو تعال. عملتها فيها؟ ده معانا في البرنامج. كنا جايين نشوف جدعنه وكرم المصريين. ضحكتك؟ كمان؟ لا احنا مش محتاجهم؟ لا مش محتاجهم خلاص. فلوس كمان؟ مش محتاجهم ده خلاص. انت صايع. انت ليه عملت كده؟ انت هنا في مصر يا باشا كلها